كده كتير والله، كتير علينا متعه، وكتير علينا اهداف، وكتير علينا نروح نشوف حاجات تانية ما يعلم بها الا ربنا، وكتير اهداف كتير في شباك ريال مدريد، وكتير 4 ماتشات فوز متتالي لبرشلونه على ريال مدريد، وكتير عليك يا عم انشيلوتي. كفايه كده، اتكل على الله بقى. غور مباراه كالعاده متعه وجمال، خايفين ناخد عليها نتصدم بالدوري المصري. اول ربع ساعه هدفين لمبابي، قلنا بس خلاص الدنيا هتفتح. في الدقيقه 5 ضربه جزاء يدخل مبابي يسجلها، وفي الدقيقه 14 كره يعني تعدي انها مش فاول، بعد كده تروح لفينيسيوس يعمل سرور لمبابي انفراد هدف. خلاص بقى كل مدريدي يبدا يشمر ويقول لك بس اللقاء ده بتاعنا وهندخل ونشطح. وصل للدقيقه 19 ضربه ركنيه لبرشلونه، كره عرضيه تتعمل، يلمسها مين بقى؟ يلمسها صاحب ال3 اسيست في اللقاء النهارده، فيران توريس براسه يحطها عند جارسيا يسجل الهدف الاولاني. ويلا بقى بسرعه كده عشان ما ناخدش وقت، في الدقيقه 33 هدف تاني، بس المره دي بقى اطفال يعبثون بريال مدريد في الكلاسيكو. لامين يامال الواد اللي لسه ما كملش 18 سنه، اللي المفروض عنده امتحان بعد بكره، حته ارطوف في الزاويه البعيده، وبرده الاسيست من فران توريس. ريال مدريد راح ياخد الكره ولسه هيبدا يسنتر، لها كره داخله في جول. امبابي وسيبايوس يخبطوا الاثنين في بعض، يدوا الكره لبدري يعمل سلول رافينيا، هدف ثالث. ومع نهايه الشوط الاولاني يأبى دفاع ريال مدريد الا ان هو يضحكنا. حته كده تذكرنا بيونج وزدان، رافينيا وفاسكيز ياخدها في الاخر رافينيا ويعمل الكره لفران توريس اللي بيديها له مره ثانيه، ويسجل رافينيا الهدف الرابع. كره من هنا وكره من هناك لحد ما تيجي الدقيقه 70 انفراد 2 لعيبه، فينيسيوس ومبابي، فينيسيوس يحطها لمبابي وهدف ثالث، وهاتريك يا عم مبابي على ارض برشلونه. ولكن في الدقيقه 74 كره قدام المرمى، والمرمى فاضي قدام رافينيا يضيعها من لامين يامال. 82 ضربه جزاء غير محتسبه، ضربه جزاء 100% لبرشلونه. في الدقيقه 89 الواد فيكتور بتاع ريال مدريد انفراد تام ويضيعها بره. الدقيقه 90 امبابي انفراد 100% ويضيعها هو كمان بره. الدقيقه 95 يسجل في المين هدف خامس، وبعد الاحتفالات والليله يرجع الحكم يحسبها لمسه يد. الدقيقه 97 وشام انفراد عاشر لفريق برشلونه وتضيع، ويخلص اللقاء 4-3. تنتهي المتعه والجمال، لكن ما تنساش تدعي لاخواتنا في ارض العزه، تعمل اللايك.